أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، وإما جاء به حق من عند ربه. استفتحنا بذكر الله وآياته وهو خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين في أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا يا أرحم الراحمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وفاطرنا من الشاهدين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وتسليماته تترى وتتوالى إلى يوم الدين. إخواني الأكارم، أحبتي في الله، عمار بيت الله، في هذه الليلة المباركة وفي هذا المجلس الإيماني الطيب، سلام عليكم جميعا ورحمة من الله تعالى وبركاته وتحية من عند الله مباركة طيبة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إذا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. أسألك يا رب أن نحظى بهذه العطايا وبهذه المنح العظيمة الجليلة حقيقة، وهي كلها فضل وإمداد من الله سبحانه وتعالى ذو الفضل العظيم وذو الخير الكثير. إذا مش تعز الغمار في سورة الحديد قوله سبحانه وتعالى: تبين رب العالمين حقيقة هذه الحياة الدنيا. متى انتهوا الحياة لك انتعشت في هذا العمر القصير وفي هذا الزمن اليسير. العالمين قال: اعلموا، يعني سنت علم اليقين، تيقنوا، اعلموا إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. حقيقة صدق الله العظيم. يعني صار في عالم الدنيا في هذه الحياة، يعني طبعا وقاعد ينصح أغلب الناس أن تعشى على هذا السلم وعلى هذا النسق، يعني في اللعب وفي اللهو وفي الزينة وفي التفاخر والتكاثر والتعالي. يعني رب سبحانه وتعالى يبين لنا تبدل تهون الحياة، هل ستستمر؟ يعني أعطى لها يعني كل اهتمامه وكرس له حياة
كرس حياته كله من أجلها. أوسن هذه قشرة الحقيقة، هذه قشرة الصح، هذه الطفل قشرة الصح، إنه في الحقيقة لا يغر نفسه، يعني يظن أنه على شيء ولكن في الحقيقة إلى ممسك بصراع. رب سبحانه وتعالى ديني بعده مني كمثل غيث أعجب الكفار نباته. حقيقة الدنيا كانت تعيش بكل ما تحويها، بكل ما فيها، بداية شيء من أجسامنا ومن أبداننا، يعني اسم شرط كل ما نملك في هذه الحياة الدنيا، أولادنا وأرزاقنا وبيوتنا وأموالنا. سبحانه وتعالى يشبه مثل كغيث، كمثل غيث أعجب الكفار نباته، يعني أنك تجند سبحانه وتعالى سلطات التوجنا، فأنبت الله تعالى به زرعا. استشهد رب العالمين سيسجن الزرع، طبعا أي الزرع الذي يكون أخضر يانع نضر في البداية عدمها، بعد ذلك يعود إلى مرحلة الكمال، مرحلة الاستواء اللي يتزعلك يباها بالسيفسي، بعدهم مني طبعا، والتقيم ديما يتزعلك، والتقيم ديما يباها، وإنما ضرب ذلك الوقت، يعني أدي دول، يعني أدي ورغ، يعني وأدي فسد كذلك، ثم يتحطم ويكون كأن لا شيء. أيتون الحقيقة من دونيت، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا. يعني الفصول أربعة، يعني الشتاء والربيع والصيف والخريف. العالمين الخصنت في هذه الآية الكريمة، يعني تكون النبات خضر تجرست، ثم يهيج في فصل الربيع مشي لك الغمار سبحانه وتعالى الشنان والورود والأزهار والرياحين إلى غير ذلك. بعدهم نادي ورق مرات في فصل الصيف أو النبات لك هذاك الثمار ولا ليس داغ يدور دورها سبحان الله بقدرة الله عز وجل. ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. قصده المرء في فصل الخريف يعني الأوراق متساقطة والأغصان شاحبة، وهذه هي حقيقة ربي سبحانه وتعالى. ندي تجرب الظواهر الكونية باش نقرب حقيقة الحياة الدنيا ولا شيء صراحة من تكون هذا الظن. بعد نزع الموضوع لمرحلة الفتوة والشباب، بعد نبدأ نسر بالسيبسي، نبدأ نعيا، نبدأ نقدر حتى نفضي إلى الموت. ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع. مرات يسأل سؤال يطرحه كل واحد على نفسه، أو يا ربي مدام دنيا تتلى بهذه الحقيقة وبهذه المثابة، يعني يا رب العالمين ما ننطف ما ننقل، يعني لأي شيء نكرس جهودنا، لأي شيء نجاهد. رب سبحانه وتعالى من بعد مباشرة سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. يعني أقموا أبدا، الدنيا ليست بدار قرار وإنما هي دار ممر. انعقد الدنيا فترة قصيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل، يعني بدون سفر إلى قطع مسافة طويلة. بعدما استظل بظل شجرة. النبي صلى الله عليه وسلم يعني يشاسن هذا المثال للصحابة الكرام، استظل بظل شجرة كان بيسكت ساعة ساعة وسنة دقيقة، بعدهم مني يشمع القشص ثم واصل الطريق. اديت لك رغموني تموت. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. إذا نتذكر يعني نحاول أن نذكر أنفسنا بهذه المعاني حتى نستيقظ كذا من غفلتنا، حتى نستيقظ من غفوتنا. في عندك شغل يذكر بنادم، شغل يتوعظ بنادم ويحييه بعد الموت ويقربه أكثر الله سبحانه وتعالى. تجد ديما ينظر إلى ماذا يقدم لغد، بالتالي يوجه يوم القيامة ويتقدم نظر القاصر على الدنيا. وهو على بنادم يستغل الدنيا ويخدم الدنيا بصح ويتقيم يعني أخزار الاهتمام التفكير فقط منحصر في الدنيا، ولماذا بالتالي يوجد يتدار ديما، وهي الأهم والأخطر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إذن رب سبحانه وتعالى يصير إلى هذه المرحلة كما تحاول تنوي يعني مراحل ما بعد الموت، بعد ما قدر رب سبحانه وتعالى نروح لما تفهم خلاص. طبعا بعد ما النبي دول تجي أكرمكم الله ولاد أهل حتى الأخامس حتى ترص حتى تنطس، والقبر الذي عاد الدار سبحان الله العظيم لا يقبله إلا شيء واحد ينطمر ليخلق ربي سبحانه وتعالى سيسا. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. إذا الكرام إلى هذه المرحلة يعني الدبين ذلك الميت بعد أن يقبل الله سبحانه وتعالى روحه، بعد ذلك يغسل ويكفن أتكفن، بعد ذلك يحملونه على الأكتاف. وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يشيعون. حملوني على الأكتاف 4 قاعد دير قدر ربي سبحانه وتعالى قاعد دير تشمر أمو في حالة التوفيق بدننا بعد الموت. يقول المدن تمتى نصح يتلاشى بدنهم، يمكن نسق الغرق، يمكن نسق الحريق، يعني والعياذ بالله
يعني بشيء معين مهم بدني، يمكن البدن بعد موت الانسان يمكن يتقيم سمعت قيمه اذا بقي سالما انسب لي كاع زاد غنتشمر. كل ابن انثى وان طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، يوما على آلة حدباء محمول. اذا تعمد غداوي هذه الصور تلاحظ من مختلف ارجاء العالم. الدنيا سبحان الله كاع لقت ديكت منظر واحد دليل على ان الخالق واحد والسنن واحده والموت واحد وحق. كاع اللي حد يتمتع سبحان الله، حتى الرؤساء حتى الكبراء حتى المشاهير حتى الزعماء يتقين يقول حد يدرفوا الموت، لا يبقى الا الله سبحانه وتعالى. تلقى في صلاه جنازه تلقى سبحان الحي لا اله الا الله سبحان الحي الذي لا يموت، حتى يقول يتمتع. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. فعلا صور معبره ان شاء الله يذكروا بالموت. النبي صلى الله عليه وسلم دائما يوصينا توصلنا للقرار اكثروا من ذكر هذه اللذات. كثرت من ذكر الموت خطر يرقق القلب، تتسيل القسوه، تتسيل الغضب، تتسيل الكثافه الماديه، تتسيل التعلق والتشبث بالدنيا. مش نقول لك قرار ديما يعني ربما يقعد شكون يزوج الجانب الاخر من القرار قاعد لا يتخذ اسباب انه يعمر انه يبني انه يسلع بالمستوى التعلق القلبي الزائد اللي قاعد يتضفر من يشبك الدنيت يتمنغر في الدنيت يكرس الحياه السوق كل الدنيت على حساب الاخر على حساب الاعداد له. هذا اللي كان يزعل للاسف يخبر مثل 13 مره غالب تفكيره مش ربي سبحانه وتعالى ولم يرد الا الحياه الدنيا ولم يرد يعني تفكير كله منحصر كان دنيت شديت ربي رب العالمين كاع ولا يوجد لخت ولا عمارة مساجد ولا صلوات ولا نوافل ولا ايش الاخره مش قال الاخره مستخره البيت نتعشى بهذا الفكر الاخره مستخره في حين ربي سبحانه وتعالى استولى مع الانبياء الكرام واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب اولي الايدي والابصار انا اخلصناهم بخالصه ذكر الدار انا اخلصناهم بخالصه يعني ولو مخلصه صافيه بتذكر الموت والاخره. الانبياء الكرام تعاشوا دار الدنيا دار الاخره ديما تحسن اجسادهم في الدنيا تعامل مع عالم الماده ولا مسند معلقه بالاخره واللي قيمه الدنيا وهذا ما ينبغي ان يكون عليه المؤمن. اذا نشترك في هذه الصوره نفس المنظر يرى في كافه ارجاء العالم. توني صوره من فنزويلا يعني رئيس فنزويلا لما توفي مش كندرك باننا فعلا كلنا ملك لله سبحانه وتعالى. سمين قال في الموت مصيبه عموما انا لله وانا اليه راجعون. ما معنى ان لله لم نؤكد ونكرر قال ناس العلماء لام الملكيه يعني كان صعب ربي باللي نشن ديت لي ربي يعني نحن ملكه ونحن تحت تصرفه وقاهريته وقيوميته ولا نحد بينش ابدا. الملك الله سبحانه وتعالى لا يخرج من ملك الله سبحانه وتعالى وانا اليه راجعون. يعني اسمعني بنسمع مش كاع ونلعب في هذه الصوره كراريح في هذا المسجد كل نسبه ربي سبحانه وتعالى صدقت تسكت الوقت سنعود اليه لا محال صدقت ندور الى ربنا سنلقاه وسنقف به. مش تقول اذا توني صور يعني صور من واقع يعني صور من العالم يعني الصور سندين دايما يعني توفقهم الله سبحانه وتعالى انس يعني كل ما غنشمرك الجنازه يعني صدقت تسكت الوقت نوسو يعني نوسي نشمر تلك الجنازه صدقت عاد نشي وشمر فوق تلك الجنازه. شنو تسمي يعني جميل بناء المستحضره هذه المشاهد وكذلك مرض يعني نوصل بعضنا بشهود الجنائز احضر الجنائز يعني دجوليس اتباعها بشرع عظيم ومهم جدا في حياتنا التعبديه لله سبحانه وتعالى. هذا خاطر تفكر استمتع واللي خصها ولو الحضور الجاف الحضور من البلاد من غير تحضر بجثته فقط لا استوى الحضور القلبي يحضر نزوه ويستخدم حاضر مع تلك المشاكل اللي يصحى الدار يتفكر تحس الناس باللي الى انشاني يعني ذلك الميت يعني هذا هو ما قصدته. بعد ذلك دائما كما مع هذه القصيده الرائعه وقدموني الى المحراب وانصرفوا خلف الامام فصلى ثم ودعني. اسمعوا اللحظات هي اخر عهد الميت بالدنيا. فلسيت تزنش تموت بعد لحظات فقط سيوارى الثرى يعني ياتي ربي سبحانه وتعالى الى الارض. صلوا علي صلاه لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمه. يعني طبعا صلاه الجنازه ونزلايس ونيتو زلايس ربي سبحانه وتعالى بصح تكريما لذلك الميت خاطر نفس مؤمن نفس طاهره يعني نصلي لله سبحانه وتعالى يقولوا كرمني لانه نيتو وانه في الحقيقه انت لا قد افضى الى ربه سبحانه وتعالى. اذا اخوان الكرام من العظيم شهود الجنائز فانه يرقق القلب ويذكر بالاخره. النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث كنت نهيتكم عن زياره القبور الا فزوروها. النبي صلى الله عليه وسلم
فتره مؤقته ربما لاعتقاد ثم عاد يقول كنت وثنيه ما قدش شيء من هذا القبيل. بعضهم مني زولين السبب الناس اما الان فزوروها الناس الامام ما عرفت زرت المقابر لانها تذكر بالموت وتذكر بالاخره لانها تذكر بالاخره. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث اذا وضعت الجنازه فاحتملها الرجال على اعناقهم شنو كل دي خير ما السمار لازم تشجع الى تشمر الى بين قوسين طبعا كنت على ذلك الصحه تقر يتوي الى مثواه الاخير الحقيقه او تعبير اوروبي تعبير غربي كنيدنا دولة نسمي طاموس يعني المآلم جاب شنو تعتقد صورنا طبعا اعتقد باللي يعني وصوى الى القبر يعني ربي سبحانه وتعالى يسمي الزياره الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ديك الزياره عن زورين اللي بعد ولاد نفغلخت اش الاخرت ما هي الا فتره قصيره صحوا هذا التعبير يعني شيء نقل الى مثواه الاخير تو مثواه الاخير ديك الزياره تبارك يقول نسمي الباساج يعني قد ترانزيت تبارك دير ما سلخت اذا وضعت الجنازه فاحتملها الرجال على اعناقهم فان كانت صالحه قالت قدموني ربنا ان شاء الله جميعا منهم بدأ صالحه نفس طاهره صالحه تقيه يعني ابي يتمنى قبل قال قدموني خاطر السن ديال يزول خير سن ديال الملائكه اللي يعيشوا في كنف الملائكه في ظلال عباد الرحمن لازم تحشر ربي سبحانه وتعالى مع الانبياء اسيني مع سوفتي سووا دوني قدموني وان كانت غير صالحه والعياذ بالله قالت يا ويلها اين يذهبون اسمع وسمعها كل شيء الا الانسان استغرب والعياذ بالله كل حد يعني شقي كل حد يعني ولد ربي سبحانه وتعالى مات وهو فاسق لحظات الى يتزرق يا ربي تخلق فيسمع تلك الصيحه كل شيء الا الانس والجن رحمه الله سبحانه وتعالى يعني شو نرجع ولا حاجه في عالم الشهاده تبدا منين تولد فريسي ترسوس نشتجا في علم الله والعياذ بالله نسال الله العافيه ربنا يعافى ان شاء الله العافيه هو جميع المسلمين فتعين الله تعالى الا شقي الا مغضوب عليه والعياذ بالله تزرق كتزقوط خاطر الملائكه اللي معزينين يعني تزرق كتزقوط يسمعها كل شيء الا الانس والجن ولو سمعها الانسان لصعق هذا ما جاء في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم جميل بنا ان نعيش لحظات من عالم الغيب انفق ساعه من عالم الماده انظر الى عالم الغيب وقد يعني بعض الصالحين يوم من تذكرهم للموت يوم من تذكرهم للاخره بعض من الاولياء بعض من العلماء اللي هو يحفر اني لما سنت الدرس تورد بعض القصص اللي يحفراني لما سنت الدرس كل تجار كل ما داوت تجار اين تفليس فهذيك كلمه كتفطرت الساعات وكذا هذيك كلمه كتفطرت دي خايل دي تستحضرت باللي يعني تلك الليله هي اخر ليله في عمره استحضرت باللي شيء يموت يعني ابي ما يتذكر احوال الموت واحوال ما يلاقيه في تلك اللحظات بعدهم مني ادف المرض استغفر ربي سبحانه وتعالى كانه عاد الى الدنيا من جديد تستحضر متى شيء مار وبدا يريد الدنيا او السنه تنجح يعني وزي كل خطط يعني يتجه امر يعني في كل ليله اذا بعد ذلك طبعا لما يعني ترفع لما يصلى على الجنازه يحملها الرجال على اكتافهم بعد ذلك اتسموا مرحله الدفن وانزلوني الى قبري على مهلي وقدموا واحدا منهم يلحدون طبعا شنو لا تحكي وتقبل بعد ما يموت لا يقبله اي احد الا الارض التي هي امه اي ما من جميعا الله سبحانه وتعالى ألم نجعل الارض كفاة احياء وامواتا كفاة بمعنى تضم بمعنى بشان يحضن طمر تحضن شنو كان كذلك تحضن شنو الموت ألم نجعل الارض كفاة احياء وامواتا كذلك منها خلقناكم وفيها نعيدكم الشيء رغم الستر سبحان الله تموت يعني وهذه طبعا آية من آيات الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان يتخيل يعني هذه اللحظات يعني بيتون يعني يتمسي مسلما بعد ذلك يعني يدخلونه في القبر تسيت في القبر تخدم لا يتسيت العجيب انه حتى في الطاوس حتى في يتمس حتى في الطرن يوس يعني من قرابته يمدوش هذا السيت ولا الصحابس سبحان الله يعني اتكلم المسلمين فإن نحن ذاهبون يا اخواني الكرام دعنا كما ننظر الى هذا المصير الابدي يقول سيدنا علي بن ابي طالب فيما قبورنا تبنى وما تبنى قبورنا تبنى خاطر لان الاجل قريب ونسيتوا بحد سجن المعروف في علم الله سبحانه وتعالى اللي توحف القبر اصلا غير مدن لسه موجودين نرسين خاصو ساعه المقبره سبحان الله تفدي مدن نرسين او السيد تطرح سؤال وسني مدني منايم قاعد تولي كل قاعد يعني ربي سبحانه وتعالى يريد يسال ومن فلان بن فلان ومن فلانه بنت فلانه قاعد تولي او السن هلك مع اسماش عادي يمكن جدا كش محتمل وارد شكل حد يعني يستبعد الموت شيء يستغرق مستبعد تموت غبار يعني الاستبعاد تمتنس يعني
تأتي بغتة ولا تستشير. قبورنا تبنى وما تبنى، يا ريتنا تبنى قبل أن تبنى. الجنازة يا ريت غير نتوب قبل أن تبنى هذه القبور. بعد ذلك وكشف الثوب عن وجهه لينظرني وأسكب الدمع عن عينيه أغرقني. يعني بعد يوضع ذلك الميت في اللحد، بعد ذلك أستوجب من الستار أين ودني، ثم يهال عليه التراب. وقال هلوا عليه التراب، يعني فرغت في السجن. العجيب ربما قال شغله مؤثر جدا، انت تممس تبغي تعزز تبغي يربيه وينشئه دون انت في تكبر نفسي سنين يجري. سبحان الله العظيم، شرح منظر مؤثر جدا. ما بالش بحكم الروتين، بحكم التكرار، بحكم قشع الوالفت تولي تاثر جدا، ولكن في الحقيقه ينبغي ان يؤثر. كيف تممس تشرب معاسي تبغي تقلش كذا بعد ما يدي انت يكفر نفسي سنين يجري. يعني قال هلوا عليه التراب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. فقام محترما بالعزم مشتملا وصفف اللبن من فوقي وفارقني. يعني بعد كل بين جديد طبعا الجنين مروين أين مدلني، بعد ذلك الجنين قراضي الجنين يعلمني، بعد ذلك يغادره الجميع. كان كل نظرة الجنين وحدث ليعيش أول ليلة في القبر، أول يوم في مش أول يوم بالنسبة بعد يعيش 60 عام 70 عام، يعني بعد ذلك يعيش أول ليلة في القبر. إذا يستحب أثناء الدفن أو بعدها مش قد لله الحمد مجتمعنا عادة حميدة مهمة جدا، يعني وبعد إلقاء موعظة من أحد المشايخ، الحمد لله المشايخ وعظمة وضد شنو برديسن يعني يذكروننا في مثل تلك المواقف. وما أحرى حقيقة الموعظ يعني في تلك الأثناء وفي تلك اللحظات مؤثرة جدا. إذا ما ينبغي أن نلقي موعظة من أحد المشايخ توجل لها القلوب وتخشع لها الأفئدة استغلالا لهيبة المقام وجلالة الموقف وندامة المشاعر. طبعا في القوسين نحمد ربي سبحانه وتعالى على هذه العادات، يعني عرف الجرد في مجتمعنا نعم الله سبحانه وتعالى. حكى لنا في بعض المجتمعات الأخرى قد وظلنا ذلك يعني تعود نصب من المقبرات بالصرام تليفونات الجولات حكايات كشفاء عجيب تصرف في المقابر. الحمد لله شيء نشكر ربي سبحانه وتعالى وتوجه إلى هذا المستوى نعمة في السكون قد احترام صح مرة دقيق أنظر إلى أبعد من ذلك كيف تعذر خشوع القلب. تصور من غمة لك أنا مخلصات غمة لك أنا عز القرآن من لحظة جنائز لك أنا موعظة تركت فيكم واعظان ناطق وصامت، فأما الناطق فهو القرآن وأما الصامت فهو الموت. مجرد تفرج للمشاهد من التحضرت يكفي تتضمع من خشية الله سبحانه وتعالى تكفي بإذن الله تفغض وأنت رقيق القلب وأنت عازم على التوبة النصوح. لأن كل هذه صور من واقعنا من جنائزنا الله سبحانه وتعالى شيء مش كانت تجنشين في يعني إلقاء دروس وإلقاء مواعظ مهمة ومؤثرة توجل لها القلوب وتخشع لها الأفئدة. إذا إخواني الكرام لقطات الدفن ورأيين تفهمي يسيب نومي تلمي هي آخر عهد الأحباب فقير. مش لك لاحظني شيء صورة يعني بدنا زوجات خدمت الدسم 100,000 بعدهم ندق واحد سنة. وهذه اللحظة الحاسمة يعني قاعد يستعز ببعض مش الله سبحانه في سورة الأنعام لقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. يقول من دونيت أنت جرائم تكون لما نسنس بعض العباد بعض الجنرالات مثلا بعض أصحاب النجوم اسمه تحسن كتاب استحمال دونيت. بصح سؤال كبير على استفهام هل فلان المجرم يتفكر اللحظة دي لما تسترسناني لس ولا تحب تبدي مع الشفيع ولا مصير ولا يكون جنرال ولا يكون مسؤول ولا يكون وزير أي إنسان لا يمكنه أن يقف مع دخل وحدث مش كن في العالم مجرمين في العالم كنا تستحضروا بك والله تقول بإذن الله تتوقف الجرائم. صحيح بس أين الاستحضار وأين الاتكاء تفضيل الدول بس لما نشوف عاقلين غير مدني تحمل دنيا ما تتحمل بعد تنتنس انتهي هذا وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء قد تقطع بينكم. اشتاق مثل سؤال واضحة الظالمين من صلاة جنازة ولا تحقيق قيمته ديك حديقة دينية يعزم صوتين سين ماشي من هذا القبيل من لحظات خلاص ديك ناس ما يمرون التراب حتى يغادروه ولا يبقى معه أحد يسليه أو يؤانسه حتى أعز الأقرباء إليه ولا يمكن شيء يحكي مع سنة قلت من ديك من قلت الجن ولا تحب تقيم يحكي مع سنة غتي وناس ديك وحدث جنازة ربي سبحانه وتعالى. طبعا من وحدث ديك من جنازة العمل والقبر صندوق والعمل هذا أن يخدم يعني ما عمل في دنياه أترك في تلك اللحظات مش كلها لقطات من عالم الشهادة كأصدقائك من 12 وهي مؤثرة جدا. أي بانية الدنيا لغيرك
تبتني ويا جامع الدنيا لغيرك تجمع. أرى المرأة في الدنيا يحبس ماله وورثه من بعده يتمتع. أرى المرأة وثابا على كل فلوسة، وللمرء يوما لا محالة مصرع. تبارك من لا يملك الملك غيره، متى تنقضي حاجات من ليس يقنع. وأي امرئ في غاية ليس نفسه إلى غاية أخرى سواه تتطلع. ألم ترى أن الفقر يعقبه الغنى؟ ألم ترى أن الضيق قد يتوسع؟ ألم ترى أن الموت يهتز شبيبة وأن رماح الموت إليك تسرع؟ ألم ترى أن المرء يشبع بطنه وناظره فيما يرى ليس يشبع؟ إلى أن يقول ألم ترى رجل الدهر في كل ساعة لا وعارض فيه المنية تلمع. ألا وإذا أودعت توديع هالك فآخر يوم منك يوم تدع. ألا وكما شيعت يوما جنازة فأنت كما شيعتهم ستشيع. فأنت كما شيعتهم قال من الشاعر أما شيعت جنازة قريبا لأحبابك لأحد أصدقائك ازداد ذلك الوقت تزداد كذلك ستشيع. إذا مش نغدي سمعوا أول ليلة في القبر، أول يوم تقضى بنادم المسنون أو السنة تدير كالدين، إما حفرة إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار. والعياذ بالله، نسأل الله تعالى السلامة والعافية والتوبة النصوح والثبات على دين الله سبحانه وتعالى. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون الشاعر الذي يلخص كل ما قلنا كعن مراحل التي يمر عليها الميت. هذا الشاعر لخصها في هذه الكلمات قال: وكأن بالمرء قد يبكي عليه أقربوه، وكأن القوم قد قاموا فقالوا أدركوه، سائلوه كلموه حركوه لقنوه، فإذا استيأس منه القوم قالوا أحرفوه، حرفوه وجهوه مددوه غمضوه، عجلوه لرحيل عجلوا لا تحبسوه، يرفعوه غسلوه كفنوه حنطوه، فإذا ما لف في الأمكان قالوا فاحملوه، أخرجوه فوق أعواد المنايا شيعوه، فإذا صلوا عليه قيل هاتوا واقبروه، فإذا ما استودعوه الأرض راهنا فارقوه. يطلع يلخص في هذه الكلمات: خلفوه تحت راس أوقروه، أثقلوه أبعدوه أسحقوه أوحدوه أفردوه، ودعوه فارقوه أسلموه خلفوه، وسلوا عنه وخلوه كأن لم يعرفوه، وكأن القوم فيما كان فيه لم يلوه. ابتنى الناس من البنيان ما لم يسكنوه، جمع الناس من الأموال ما لم يأكلوه، طلب الناس من الآمال ما لم يدركوه. قصيدة رائعة جدا مؤثرة أن تلخص كل ما قلنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا وأن يثبت قلوبنا. إذن كذلك هذه الصورة تحذير يوجد على صورة الكمبيوتر، تحذير عمره كما هو إلا أيام القلائل، كلما مر يوم نقص فماذا أنت فاعل؟ عشان العمر بنادم اللي يجور مش يجور العمر، مش اسمه قصص، يجور الوقت، يجور الزمن اللي اسمه قصص من عمر الإنسان. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. يريد أن يدل العودة لطريق الحق، اسمها شغلة الزمن اللي يجور تخدم في المرض تعود إلى طريق الحق، إنه الاستمرار في المعصية، وتلك الإصرار في المعصية ستستمر بك الحياة والعياذ بالله إلى الجحيم. يا رب لا تخرجني من هذه الدنيا حتى ترضى، يدون السؤال يدون من يدون الشكر. يا ربي وغنصفه سوى الدنيا غير تفاضل الطفل. يا ربي تمام الرضا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بعبادك الصالحين. نتذكر أن القبر كل يوم يناديك. طبعا أنا مؤكد على ضرورة الاعتناء بالوصية كتابة أو متابعة، وإن كان الأصل هو المسارعة إلى التصفية والمحاربة. بدل نستولى على الموت، نستولى على القبر، نستولى على الدفن، لابد أن نذكر بعضنا بالوصية. يعني الأصل يعني دي معلت صفرة، دي معلت دي معلت يعني يصلح ما بينه وبين الله وما بينه وبين العباد بالتقييم كدش خاف أن يدركه الموت فليقيده في الوصية خطة تنتج شيء. ولا يبيتن أحدكم إلا ووصيته مكتوبة تحت رأسه كما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم. لأنه يمكن للمرء الواصل الرحلة في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسون. لما دني على لسان الميت من تمتلئ السماء في ظلمة القبر المسجد سوسان ونيل. طبعا شعر مظلم يعني وليد ديجلي وليد مودان وليد القرابي تخيل ظلمة مطرقة. لا أم هناك شيك تمامها ولا يمكن بابا ولا أخ. لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسون. وهانني صورة في العين إذ نظرت من هول ما كان قد أدهشني. فريد وحيد القبر يا أسفا على الفراق وبلا عمل يسوده. إذن هذه هي أمنا التي منها خرجنا وإليها سنعود. لا يقالنا في أحشائها إلا هي بعد أن نصبح جية نتنة، لا ولد ولا صديق ولا حد. سبحان الله، فلان بن فلان، السيد الفلاني، الملك الفلاني، العالم الفلاني، بعد يدخل جنازة ما تفرغ نفس من بدنه يصبح البدن لا قيمة له. وهذه يعني حقيقة الحياة الدنيا. وسيخصني السنة الحقيقة الدنيا تتبدل بها حتى لا يغتر بها. وما الحياة الدنيا إلا
متاع نعمل مع الدنيا، نعيش الدنيا، نتخذ جميع الاسباب بصح لا نغتر بها، ديما تطمر في الاخره حتى لك وجدت الدم ديما تلقى ربي سبحانه وتعالى. اذا كوني ما ترونه في هذه الصوره يتماس ناصر الخرافي. ناصر الخرافي رجل اعمال كويتي، صوره لقمر العبره خلينا نقول يعني بان فعلا كل احد يموت مهما بلغ من الامور. ولينا ناصر الخرافي ملياردير كالحد يعني رجل اعمال برضه صورة للقبر أغنى رجل أعمال كويتي يدعى بناصر الخرافي. أحصيت أمواله في البنوك الكويتية بما يقارب 12 مليار دولار. يعني أموال رؤوس الكابيتالز 12 مليار دولار. 200 مليار دولار إلى 10000 مليار صار 10000 مليار هو 1000 مليار و 100 مليار 10000 مليار يعني غير 12 مليار. ولديه 33 حاملة نفط على مستوى العالم. 33 خلينا نقول يعني عبارة حقيقة عبارة عظيمة جدا. أو نسيت شاناليس مشيت ترقم وتبين جلس حدو دابا تولي هذه السكاح فقير معدم بعد شو صلاحيه لم يملك الانحطام بدون شيء يكسب فيه سبحان الله. 33 ناقله نفط على مستوى العالم ويملك فنادق عديده باسمه غرس اللي زوطل في انحاء العالم يعني سيسمس. يملك نصف شركه زين معروفه للاتصالات شركه معروفه يعني الاتصالات يعني يملك نصف اموالها. يملك 20 برج في الكويت تقريبا برج الخارج غرس 20 برج في الكويت 20 برج في الكويت وماليزيا ودبي وفرنسا وايطاليا والاردن. هذه صورة قصره الذي يسكن فيه الان شق قصص يعمل اسمه شيء سبحان الله حقيقه يعني عجيب جدا. تبين اين قصره واين امواله يعني متر في متر او مترتين في مترتين. هذا هو قصره الذي آل اليه الى ان تقوم الساعه. عبره لابن ادم بشكل كبير الشخص الموجود في السوق. طبعا العبره شيء كما بين الشخص بذاته وانما عبره من العبره. كذلك ان الملوك نحاول يعني نأتسي ونقتدي ونتعظ بصور يعني بعض قبورهم. وهي قبر الملك فهد السعوديه قصر الملك فهد يعني واملاكه وضياعه وقصوره في اسبانيا بقى تغرس من القصور. كذلك هذا هو قبر كل اخر يدود القصص سنتجرب اني كاع باش كان نزور نحو القبر كنزور تحت سنسكن فيها وستأوينا الارض في احشائها. قبر الملك فهد قبر الملك عبد الله شبدار السيموت الملك السعودي يتوفى لمرض شنو القرص. طبعا سنه حميده اصلا في السعوديه باش وصلنا للمباهات في القبور مش السياسات المباهات اللي تشصصني داين الزخرف ما انزل الله به سلطان من محاسنهم شيء. قبر ملك مش بس شيء يعني تقرا الملك لا حدود انت الحدود شيء. قبر رقم 60 شايف لي السن قدامي 61 الله اعلم تقول لي خماس ولا بسيط اللي كسل في دي سبحان الله. ولين تروح عمل في القصور كنت نقول القصص حقيقه مش قرا دوخت من جماله ومن اتساعه واحد رب العالمين شيء. من هذا هو قبر هو الذي ترونه في الصورة. قبر الملك حسين ذلك ملك الأردن يعني حاول الضرب يعني بعض قبور الأربعة. قبر رئيس حافظ الأسد يعني وغيرها طبعا كانت زرنا إلى ملوك الدنيا كنا كل واحد بقبره. إذن فماذا أعددنا لأول ليلة في القبر. إذن زيارة القبور إخواني الكرام مهمة جدا في ترقيق القلب وتزكية النفس وتذكر الدار الآخرة. مش نحاول نذكر بعضنا يحدي سلسلة الجنازة ولو من مخامس ولو من أقربائه الذي حاولنا نحضر بشكل الصحابة الكرام يتنافسون على حضور الجنازة. النبي صلى الله عليه وسلم كل خطة يتذكرون قال من حضر منكم اليوم جنازة من نفس الجمعة يحضر جنازة. أسيني الصحابة الكرام أسيني واحد سنتين مثلا الشيء يعني أنا أتكلم عن أنا سيني بدأت في ميك جنازة الجمعة يجوز تفرس فيها أجر عظيم. والحضر كما جاء في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم يعني من حضر فله قراطان ومن شهدها فله قراط. إذا قد كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكروا الآخرة. إذن الدعاء طبعا عند زيارة المقابر حتى والدعاء دي شعار دي استحضار لما تستحضر المعانس يعني كان حد يدفن المقابرات فالدعاء المأثور السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أنتم السابقون ونحن اللاحقون. يعني يدود الدعاء بريد ما تستحضر اللي شيء بدون يسبقني وشيء لاحق قضية وقت قضية زمن ولا يبقى على ظهر الأرض أحد. إذا تاني تقدمني طبعا ملاحظة بين قوسين كان الحمد لله شيء موجودة في المجتمع يمسح في مجتمعات أخرى توحد رب العالمين. وذلك كمان يغالي في تزيين القبور العود بعد يغالي في تزيين الأعمال هذه الأعمال هذه السيرتس هذه الدولس لا وسيلة بس الفكر عجيب جدا أنه هذا تحفنيس مش تحفنيس مثلا يتقرب به زلفى الله سبحانه وتعالى لما تجلس الشنين أي فلان في الحقيقة بعد ما رجل تسين في تاني أي مسلم. وهناك من يغالي في تزيين القبور وتشصيصها كأنما سيخلد فيها
في حين أن دخول القبر مجرد زيارة خفيفة للخروج إلى ما هو أعظم، يوم الدين ويوم الحساب. حتى من الزيارة في الحقيقة أو زيارة بدن في الحقيقة، يعني نعم البدن يعني أجد في الأرض بالصح، يعني أمنت في تلك اللحظات، يعني ما يتعلق بنعيمه وعذابه يتعلق بنفسه. جسد إذا نشف الذي يتحلل في التراب الذي تودجه نحن. وأما أين صح من ذبته نفسه، نفس ذلك الإنسان، إما تلفي نعيم وإما تلفي جحيم والعياذ بالله. إذا مش تلاحظ ذلك يعني جنس كمبيوتر قاعد جنس تورد شيء غريب يعني موجود في العالم بتزيين وترصيص، كله طبعا مخالفة يعني لسنة الله، سنة الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. ذلك قاعد أو على كل حال من المطربين والفنانين حفلنا زكاة حفلنا صاموتو كل ناس تخزن تسي وناس السرير السي وناس كاع اللي تملك تجي ناس المسلمين عجيب يعني سبحان الله العظيم ديك هذا الحس حقيقة الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم، ركز على هذه الكلمة، حتى سكنتم المقام، حتى زرتم المقام، زيارة فقط ما هي إلا زيارة ويخرج الإنسان منها أبدا. إذا المشكلة دليل في هذه الصورة لاحظ أن قاعد جلس تسقط الموت يعني كأن تلك الأشياء يعني ستنفعه، ولكن في الحقيقة لا ينفع الإنسان بعد الموت إلا عمله الصالح. اللهم ارزقنا أعمالا صالحة توفانا عليها يا أرحم الراحمين. إذا يقول الإمام علي بن أبي طالب في أروع كذلك ما قال من شعر: النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. النفس تبكي بدل تغرق في الدنيا، تحسين بأن السلامة فيها، السلامة في الدنيا هي ترك ما فيها. طبعا دليل مقصود ترك الأسباب، ترك المتع الحلال، ترك ما فيه يعني ترك القلب، تخلي القلب والنيوم يتعلق في الدنيا ولا تتفلي الدنيا تتغرد في الدنيا انت تزواي بيت ربي سبحانه وتعالى. الانسان ديما يلقى ونس نظيف والسليم والصالح يعني مرتاح بعيدا من دوس الله يسر يعني الكاس بركه سبع سدات ست بدون صدر راسه والعياذ بالله. معس كنت تشبه في القلب تمسك عجيب بالدنيا. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت ان السلامه فيها ترك ما فيها. لا ضرر للمرء بعد الموت يسكنها الا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بنيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها. إن الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقها. مش من طول الملوك، ملوك والرؤساء كذا بس متى حديث الله جالس قاعد شهرين ثلاثة توفاه الله سبحانه وتعالى. فكم مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهلها. لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. لذلك ننبه على قضية الموضوع كما دقيقة كذلك ننبه على قضية يعني تزيين القبور المبالغة فيها. كذلك الخرافيات والشركيات المنتشرة بين الناس ما كان يمشي الحمد لله شيء الحمد لله سبحانه وتعالى نجانا عافانا من هذه الأشياء. ما كانت ربما موجودة في بعض الأماكن بنسبة أقل. إذن غاب مقصد الاتعاظ باعتبار الموت عند البعض فأصبحت القبور مزارات للطواف والتبرك والتوسل والاستغاثة والدعاء والذبائح والقرابين. لو سيدنا عليه الصلاة والسلام في العالم الإسلامي وسيدنا ربما موجود حتى في منطقتنا وفي وطننا يغزو إلى ذلك القبر الوعد الفلانية صغير فلان كذا باسم الشيخ الفلاني باسم الولي الفلاني قاعد يزور مقصده كل يتذكر الموت الدقي ديني والعياذ بالله. في حين انت ما سين من توني والسين هل يقل رب العالمين سيسمع الله اعلم بحال تسمع رب العالمين يعني هل الله تعالى إرادة خصناش هل ضمن هذا الذي يسمى وليا النجاة لنفسه حتى يضمن العافية والسلامة لغيره. انت ما سألقس تحركه من جانب فسر رب العالمين مرهون بعمله. هل الذي ينجاب يدفع على خير ولا يدفع بعون إلى وسيله بجهله ينزل دين يدي غرس كذا يدعو يتمسح بالقبر ويطوف حول القبر يكون جهل عجيب. شرك بدني بعض الصور موجودة في العالم مثل بني المشي جزاء الحجم المشي كذلك بني تلك عمل الطوفان ميداني طريح بدوي السماء سيد بدوي مصر طوفان جنة تلك عمل الطوفان يعني أصبحت مزارة يعني ثانية عجيبة يعني. وهذه كلها من الخرافات تلاحظ حتى عند اليهود تجد عند الشيعة وعند بعض ولاة المتصوفة. شو نختم بهذا حتى نتذكر نعمة الإسلام العظيم وما من الله به علينا من شرائع حكيمة توافق الفطر. لذلك تخلي حمد ربي سبحانه وتعالى على نعمة ستر موتانا في الأرض. أن المرض الدموي على السريع بعض الفطور منهم في العالم ودفن ماشي ندفن لو سيحرك دحرك لو سيتجفل يكل يورينا تسن الشنط ويوم عادات يعني غريبة جدا. هذه بعض الصور لبعض الضرائب في العالم لديهم طقوس عجيبة مع الموت. بعضهم يحرق الجثث وبعضهم يعلقها وبعضهم يتركها لسباع الطير تنهشها وبعضهم يحملتها فما أرحمك إليها. مش تقدر في الهند مثلا شيء من الهند تجي نعكس من هذه الحركة من تنسى
بين يغض النية تجن في البقالة درنا طبعا محرم شيء من هذا القبيل. نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام. نغد تكلم ماس نقول البابور مش تقولون أتى ولا شعر المرض مثلا يبدو دي غدا بريدها مش تقول يعني خير كان يمني تنوض تجهز الله فعلا كانوا في نعمة من الله سبحانه وتعالى. بس نكت العادة أن الأرملة تحرق مع زوجها الميت يعني أجهز يموت يجد أرملة ترتد تحرق مع سير يعني في زعمه لا حياة لتلك الأرملة بعد ذلك الميت. ما كان مش تقول يعني الموتى يلقون في تبت مثلا في بعض الأماكن حتى في الميت تتوكلين في شعاف الجبال حتى تأكلها الطيور يعني خير كان من شيء يعني كانوا تجمعين حقيقة تعلق على أغصان الأشجار تعلق مش تقولون ينين على الرجال وجنات الموت كلها عادات موجودة في العالم تحنط الجثث. إذن الحمد لله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام. بما قرب تكون هذه الحلقة هي الحلقة الأخيرة إن شاء الله مازال تكون ضمن حلقة أخرى في الأسبوع المقبل نتم بها هذا العرض ونسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية والنجاة وأن يحيينا المسلمين وأن يتوفانا المسلمين وأن يلحقنا بعباده الصالحين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الحديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين وأصلي له وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.